بسم الله، الصلاة على رسول الله. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا هانيين وما خصكم حتى خير. غادي نشارك معكم المربى ديال الباربه. المربى ديال الباربه هو ال confiture. عندي هنا غادي ندير جوج زلايف ديال الباربه، غادي نحكها، وغندير جوج كيسان ديال السكر سنيده، اللي هي غندير جوج زلايف د الباربه وزلافه ديال السكر. هاد الزلافه هادي غندير جوج وحده بالسكر سنيده، وغندير حامضه، غندير نحك القشور، القشرة ديالها غنحكها، وغندير العصير الدخلاني. هنا عندي الباربه راني بديت كنحكها، ها هي كيفاش جاية هكا. كنديرها في هاد الجهة هادي، هي غادي نجرب معاكم هكا. صافي انا غندير هاد الكمية اللي قلت لكم، جوج زلايف في زلافه ديال السكر، غندير نص كاس ديال الماء. الا بغيتو ما تزيدوش الماء غادي تبيتوا هاد الباربه في السكر سنيده وتخليوها حتى الصباح اولا الليل، المهم 24 ساعة تخليو داك السكر مع هاد الباربه. يكون هكا شي طريف غليظ هكايا، واخا نضربوه هكا يولي رقيق. صافي هنا غادي نكمل الزلافه الثانية. هذه هنا عندي 8 زلافه. صافي هنا راني ساليت البربه ديالي، على حسب اللي يدير جوج قباطي اولا اللي كان بالكيلو يشري كيلو ديال الباربه. هنا هاد الحامضه غنغسلش انا هاد المحكه، غادي نحكها في هاد الرقيقة. صافي هنا غادي نجيب الكوكوت، هنا راها زلافه، راه كتبان بزاف غير حيت ما كما كنت كنحكها بقات هكاك وليت عاود خويتها. راه بلديه هكا، شوف كيفاش غسلت، راني درت جافيل وراه ما بغاش يحيد لي. صافي هنا جوج زلايف، وغندير الكاس الاول، ونزيد الثاني، هنا غنزيد نص كاس ديال الماء، ها هو غادي نديرو غير في الجنب. وغندير هاد الكيس الفاني، وهاد الحامضه غادي نقيها. غادي نحيد لها هاد لقينا فيها ديك العظومه اولا النوايات ديالها، النواة. صافي، ديك الحامضه راني درتها، غنخليها هكا، غادي نشد عليها نص ساعه، 30 دقيقه غنشد عليها. غادي نشعل البوطه، ملي غادي نشعلها غادي تطلع النفس، ما تدور الصفاره، وغادي نقصها، غنخليها نص ساعه طيب غير ناقصه. المهم بحال الفتيله، تكون العافيه قليله، ما تكونش مجهده، وغادي نخليوها نص ساعه طيب ونطفي عليها حتى تبرد، عاد نحل الكوكوط حتى كترجع عليها ديك السخونيه. والمربى ديالنا باش كيجي معسل. صافي، هنا غادي نحل الكوكوط، راني حليت عليها قبيله، طفيت عليها. ها هي كانت عليه تلصق ساعات عسلت هي هذيك. هادشي راني ما زدت ما نقصت، هي بقاو نقصوا البوطه، هي كترخي واحد الكشكوشه، الا زدتو في البوطه غتبقى تخرج من بلاصه الصفاره وغادي تحرق الطنجره ديالنا. ها هو كيفاش داير. هانتوما غير غادي نوريكم، مازال غادي نزيدها تعسل. هانتوما المربى ديال الباربه، جربوها وما غتندموش عليها، غير جربوها، فيها المذاق زوين. هاي تخدموها لاي حاجه، تصوبوها الكيكات، ديروها للوليدات، اي حاجه صحيه. هاي واقتصاديه وفيها بزاف ديال المنافع. هذه هنا غير يفلت شي طرف اللي كنت كنحك ولا شي حاجه، غادي نفينيوها بهاد المعاسه هذه، ما عارفه شنو سميتها، كنقول لها غير المعاسه هذه. هاد الشبيكه هذه نبركو عليها. الا كانت شي حبه هنا قاصحه اولا غليظه اولا تزيد ترخي، الا كاين شي ماء. هانتوما كيبان معسل. غير جربوا، ديروا هاد الطريقه وجربوا، غتولي عندكم معتمده دائما كديروه. اللي عنده الفريز يديرو، اللي ما كاينش يدير غير النكهه، اولا يدير غير هذيك الفاني مع هاد الحامض. فاش تذوقوها ما كاينش المذاق ديال الباربه نهائيا. هنا غادي نخليها حتى تبرد. شوف هنايا واش بقى شي حاجه حرشه ولا لا، كلشي طايب. صافي غنخليها تتبرد وغادي نتلاقاو. صافي ال confiture ديال الباربه اللي هو المربى، ها هو خليتها حتى برد. دابا كيفاش برد، ها هو كيرجع. او كيفاش عاقد، ها هي تحلفوا ديال الفريز او لا. ها ما فيهش الريحه ديال الماء كاع، ها حيت ما درنا له لا ماء لا والو، داك نص كاس ديال الماء يلاه داك خرج بخار. صافي، هنا راه غادي نديرو في هاد القرعة مغسوله ومعقمه مزيان. اللي بغى ما كانش غادي يستهلكو، غادي يخليه مده ديال 3 شهور كاع، اما هذا يدوز شهر. المهم الانسان ياكلو يكون طري هاد المربى. ولا بغينا نخليوه نحتفظوا به، غادي نديروه في هاد القرعة وغنديروه في الكوكوط، نديرو الماء وغادي نعقموه، نخليوه يغلي، وغادي نخليو القراعي هكا مكفيين حتى يبردوا. صافي، بعد ما ساليت المربى ديال الباربه اللي درتها بالحامض، ها هي كيفاش جاية. كيلو عطاني هاد القرعة هذه ديال المربى كيلو، ما خاسراش، ما كاملاش 10 دراهم. الا جينا نشريوها على حساب الفريز راه تكون فايته 20 درهم هاد المربى. علاش ما نديروهاش في الدار؟ ها هي. كيفاش جاية. confiture صحي ورخيص وسهل في اي حاجة، في الطياب، في اي حاجة، ما فيهش شي صعوبة. راه هادشي ما كنشكرو. غتقول لي قويتي في الهضرة بزاف، حيت جربتها ورخيصه، المهم اقتصادية وبنينه. هادشي علاش انا كنشكر ونعاود ونعاود. هاي راه تاكلوها، ما تقولوش راه ديال الباربه اللي هي الشمندر. ها هي كيلو عطاني هاد القرعة وهاد الكمية اللي في الطبسيل. ها هي الباربه ديالنا كيفاش دايرة، والحامض. نتمنى تفرجوا في الفيديو ويعجبكم. ما تنساوش خليو abonner، ها هي بارطاجيوها مع العائلة، مع الاصدقاء.